زي في اللون نكمل لا بريزونطاسيون د لابليكاسيون تاع درتيو الساكين نضون نهضر في لي دروات داكسيون اني ذات النف ديال لونغلي ادمينستراسيون يقد تروح اكزاكتومون وين دايلا لي بروفيل ليست دي بروفيل اجوتي ان بروفيل ما هو ياون دي لا ليست دي بروفيل من كليكي كفلسن هذا تفكن لي ديفيرون بروفيل يكلنا كثورة من زمارة نارنو عطاس لي بروفيل النظام نجي بار اكزومبل البروفيل ادمينستراتور يمكن كليكي في اللاس هذا ذاكي ما هو يونتوين لي ديفيرون دروات داكسي ذاكيني يليون ما هو يون شون سي دي زونغلي ثام ذاكي لي دروات داكسي يعني لي فوايي كل سيتوين كدوحا غا لي سيتوين ياكي هاد نافيس كيساع الدروات كونسلتي غاد موديفيي غاد رنو هاد سوبريمير مي يمكن هذه بار اكزومبل واكي ديكوشي سيتوين كي ديكوشي صافي دير لي دروات كوت نساعي غير هذا هي قبل جدي واكي ديجا تواكوشي ابري ادرنو ويجيني وكسيراكي ديالنا اذكوشي شو لي الضروه يقيق رينيون كيف طرافو كيف امان كيف برودوي كيف لاكيس كيف اين انا لي زوطار كايا كيديا كيف لادمينستراسيون ما هو ياون ديالنا سي كيف ستادير ذاكي زعما افكار لي الضروه داكسي هذا زعما افكار لي الضروه داكسي اكيوا لي طرافو ياكي ذاك افكار لي الضروه داكسي ذاكي ذي لي طاشات فكا ذي لي طرافوات فكا ذاكي بريزونس دي سيتويان بار طرافاي ذاك كيف مموكي سا لي دروات داكسيون ينس دي لي رينيون وجايني انا رينيون تروح ديريكتومون ذاكي هذا رينيون فيكتي لي سيتويان رينيون تبدا رينيون ياك ذاك لي زاكتيفيتي ذا نمان كيف مثلا لي زوطار كا فيكتي لي سيتويان كونتور جينيرال انسي تسويت ذاكي مارا الا نكو لي دروات داكسي كزما كلوتوريغ رولفي بيريود دي كزما ديك كلوتوريغ ايتو ياك فوالا نزمر اكو انفك لي دروات داكسي لي برودوي ذا كيف ريسك جوفر الدروا باغ كونسلتي غان برودوي موديفي غير نو غاتسوبريمير لي بون لي كود لي سويفي نا لي لوكاسيون لي تيب دو برودوي لي طال برودوي لومبلاسمون دو برودوي فوالا سي اكو لي دروات داكسي كاع بارتو فوالا تاذاكيا ايماجين كلشي تواكوشي باقيقيه دي لادمينستراتور يقدر روحا غير كونسلطاسيون ياك كنت نكشمل كونسلطاسيون بام ذاكيا اون فونكسيون ياكيا مثلا تخدم غيرها زعما في دارنو مي كون روحا فوايي ساه ساكا دروات كونسلتي واكيني ستادير مي كوسك غيول لو دروات كونسلتي تي دفا دي تكونسلتي كان بون يونا قفر يدير جينيرالمون لان دي ممبر دو كوميتي نعاون يسان لاكسيون رو ميكرو ياكي في لا ريونيون ذا كيف هذا فوالا ذاكي ذا كيف لي طرافو كيف ياكل لي طاش سا دروا كذا كونسلتي بارتو ها ذاكيني بون ويدي مع هذيك كلوتوري ذاكي ذا لي بون ما هو ياس نانو دي كونسلتي ذا لي كود زماس نانو دي كونسلتي فوالا بارتو حاشا كونسلتي كيك زمر هذه كونسلتي مي هذه يرنو دي موديفي دي سوبريمي وسار الدار اونريجستر هكاك يو كان الضروحه كونسلطاسيون سونز امبريسيون شي ديما الناس ند هذه كونسلتي ميزميرارا دي امبريمي اني ذا امبريمي زاد لي زوطرا قال امبريسيون زمير دي امبريمي ذلك المون دو فيلاج يزمر ذاتي كونسلتي فوالا ميزميرارا دي امبريمي لأن شي نسا ذي لاكاس نسا سيناكيا هكاكيا بس نخمم هكاكيا كنا دي سال ضربة هادي كونسلتي فوالا ذاكيني أين أنا نكو ذريمن ويسار الضروة أني ذلني ذريمن هذا وكان ضربة تستدي واكيني سال ضربة لا كونسلتاسيون ما يعني أني ذريمن نسويا راه ميم با ذاك سي باراي ادمينستراتور ستان ادمينستراتور هذه موديفيا دي سوبريمي بارتو لوفر كل الضروة مي من قدرت مسلت لاكاس هتفض هذا ويشوكو يسارا
أين يعني نقول كيس يسار الضرب باركس هذا ثويا مداكو بيبرين ثورة سيبوزون نبغى أد نكري ان كونت اترافير شغل يتمشى فين الكونت النظام باغ اكزومبل اما كديني ادمينستراتور ويل نوفر با الدروا دامبريمي بار نسا كونسلطاسيون سون امبريسيون تراد نكري ادمينستراتور سون امبريسيون ناد نكري ماشي هاد نكريو سون ارجون اي سون امبريسيون باغ اكزومبل دوهار ذاكيا consultation sans argent, sans impression, il faut cliquer à copier gain. هذا نوع ذا gain sans impression. Par exemple, هذا سنخدم هكاكا هذا سنخدم هكاكا قد نحطو على لي زوطار كاكس نكسد على الامبريسيون سنخدم اونريجيستري ام كافي دناف يو كانت نخدم موديفيا هذاك قد نحطو على اوتاركا نزمير هادي امبريم هذا نزمير هذا هادي امبريم تسمى كاكي سي فاسيل د كريير ان كونت ما ساعد دي كونت يتمشى فين سي فاسيل كاكي ما هو ياك اثني تكريير une fois ونسار غندروا كالك بار نسار الدروانية يو كان تروح ردينا الضرف بلي وتزمر دارك في حاجة هنا تستخدم إذا هذا شي قال النظام أم ذاكي لو كونتاكي سي كونيكتير سي الكونت ادمينستراتور يعني أننا كل واكي الكونتاكو زمر غارات موديفيا أي ديني attention vous ne pouvez pas changer votre profil. Pour modifier ce profil, il faut vous connecter avec un autre profil. Il y a qu'à connecter à ce profil نظام باش modifier le profil administrateur. Par exemple, quand تخدم هذاك الشما administrateur sans argent égal. Mais يكون هذاك الشما le profil ينو وزمير غاد modifier le profil. Voilà. واقع الشيمياء كني à la fin ونزمير نفذي l'application ويش l'administrateur. Toujours il a un administrateur نعيون كي لاكسي على بروفيل كنا يخدم يزمر كنا ديكري دوتر بروفيل ذا كاين ساعه غادي تدينيا ذا كاين يعني نكو لا جيستيون دي بروفيل ابري باش هنا ريون ادمينستراتور بيان سور قد يستن سيتويان دو فيلاج ليست سيتويان دو فيلاج سيبوزون واقي اي تالي وان حمد هذي وغاي باش كنا دي تكونيكتيس للكونتاكينس داش كاع قسم ظهر اكسيون ظهر ادمينستراتور هذا كايد اي تالي وحمد ديتو ياكو ثراستان ادمينستراتور اسفكا للدارواني بار اكزومبل كونسلطاسيون سون ارجون سون امبريسيون بار اكزومبل هكا كاس فاس مع المود باس 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 هي قضية ديباسيون 6 7 6 7 7 7 فردان اللي خماغ ثورة توايم فوالا سي بون ياك نطري بيان سور الكونتيغو طون كادمينستراتور سون زارجون هكاكي ناد ثورة ديال الكونتاكي وكي الكونتاكي اون كور هذا زمان ناكسيدي يعني انا نكو دريبا هذا لو بلان نورمالمون ديمون يو كاد ندم ذاكي فيه اجوتي ان سيتويان هاد نف ذاكي فيه تيت ياك روساتي ديبونس نعمل نكشمه هو ياون ذاكي ديراكتومون استخدم موديفي هو كي ديشا ايد غادي فيك روساتي ديبونس فوالا غادي فوايي يو كان كليكي نخدم موديفي غويهي غادي فيك يعني انا روساتي ايدات روساتي ايدات فاي غادي فوالا صافي دير نزمر ان اكسيدي نسال دروا نوايا يعني نكو دريم دوني سي نفيرمي لابليكاسيون اد نكشم سي لو كونت النظام سي لو كونت اكيا ويكون سار الدروا يعني نكو دريم سي ان كونت ادمينستراتور اي تالي وياكا سي ان كونت ادمينستراتور مسار الدروا هذه توشي يعني نكو دريم ثورة غتوايم فوالا تاع لابليكاسيون مثلا تتهيا اني وذكسن ذواكي غيتالي وحمد 7 لي 1 2 3 4 5 6 7 فوالا كونيكتي سي بون ذا مثلا كونيكتير
اون فوا كونيكتير يو كان ذاكي ديجا تخمم ليست دي سيتويان كنخمم ليست دي سيتويان داكشي راه غادي فيك هذا يو كنخمم موديفيي هذا دونك ادمينستراتور ذا راه ما روماركي هذا سون ارجون كتخمم كا موديفيي نيمبورط كال سيتويان كوم كونيكتير سو لو كونتاكي هذا وياش نيدات نديرو سيتي ديبونس كوضو هذا ليست دي فوايي كيف كخما موديفيي فهم زواروينا وياش نيدات نديرو سيتي ديبونس يو كتروح هايني على نداكي لاكاس كوث كليكي لاكاس كي نساعد الضروة تاكسي ديال ثاه كونسلتي فوتر ادمينستراتور ليست دي ديبونس كيف اي فوالا نورمالمون ثورا نقول درت كاع لا فورماسيون غايني انا ناكو لي ضروة داكسيك او ندير لا بروشين فورماسيون ثاني